مثل ما تقدم الأستاذ الدكتور أن نحن الحقيقة الأساس علينا جميعا الاهتمام بمشكلة الحكم. لأنها الحقيقة أس البلاء ومكمن الداء. يعني لازم نسعى لخلق المواطن اللي هم السعي لخلق المواطن الواعي الذي يهمه فعلا المشاركة في نظام الحكم. لازم يتعلموا الناس، لازم يتعلموا. احنا بعدنا عن هذه التجربة فترة طويلة جدا. فبداية نحب نعرج على مشكلة الاستبداد، والاستبداد هو نظرا لغياب المشاركة الجماعية. الانفراد بالحكم هو الاستبداد، والحاكم المستبد هو الإنسان الطاغي. ليش طاغي؟ لأنه ما فيش حد آخر شارك في الحكم على الإطلاق. بالنسبة لمجتمعنا الليبي، نظرا لأن لغة الاتصال والتواصل لنا هي لغة من يتحدث يعني من ناحية دينية، الدين الإسلامي، وللأسف سواء تاريخيا كان دور الفقهاء أو رجال الدين، مش أغلبهم طبعا لكن جزء كبير منهم، ساعدوا الأنظمة على أنها تمتلك أعنة أمور الناس تحت تفسيرات كثيرة خاطئة. وحتى في هذه اللحظة في هذه الفترات ما زلنا نحكو على قصة عدم الخروج على ولي الأمر اللي فسر بطريقة مطلقة لدرجة أن الناس ما زالت في ناس مهيبين. بلكن احنا نكون أخطأنا، بلكن احنا نكون مثلا خروج على ولي الأمر هذه قضية فيها مسألة دينية خطيرة. هذا الوعي لدرجة أعطيك من التاريخ مثلا، يعني الشاعر ابن هاني الأندلسي كان يلقب بالخليفة الفاطمي المعز لدين الله، مدحها وكان في قبول لهذا المديح. قال: ما شئت لما شاءت الأقدار، فاحكم فأنت الواحد القهار، وكأنما أنت النبي محمد، وكأنما أنصارك الأنصار. وكان في قبول لهذا الشاعر، وأن الكلام اللي يقول فيه منطقي جدا. وقال: ندعوه، يحكي على الخليفة، ندعوه منتقما عزيزا قادرا غفار مبقة الذنوب صفوحا، أقسمت لولا أن دعيت خليفة لدعيت من بعد المسيح مسيحا. ولدينا نحن خلال هذه 40 سنة كثير تدور حول خليفتنا نحن الفاطمي اللي عندنا. فمشكلة ترويض المسلمين مشكلة كبيرة. استفتى خليفة أموي يزيد بن عبد الملك فقهاء. طبعا لما تنشر شوف هذه تقعد في الخلفية متاع الإنسان المسلم في ثقافته. الناس علماء وأهل دين قالوا له الكلام هذا خلاص. هل يحاسب الله الخلفاء يوم القيامة على أفعالهم؟ فأفتى له 40 فقيها بأنه لا حساب على الفقهاء يوم القيامة. إهمال واجب تبصرة الناس بحقوقهم أدى إلى استبداد الحاكم بالرأي، ويعني لدرجة لا يقبل حتى الحديث المخالف له حتى ولو بالإشارة. ومساوئ الاستبداد نحن عانينا منها كثيرة يعني. فلازم العمل على عدم عودة الاستبداد، سواء كان ممثلا في فرد أو ممثلا في جماعة. المستبد يعني يتكون لديه ملف سيكولوجي معين، عنده خصائص. واحدة منها ممكن لو تلاحظوها الآن، يعني إنسان مخلوق متكلس المشاعر والأحاسيس. يعني يذكر أننا يوما ما احنا عندنا الذين نشوف تجربة تكلس المشاعر والأحاسيس لدى المستبدين. عبر التاريخ هذه الشخصية لم تتغير، كل إنسان مستبد في هذه الصفات. نيرون يوما ما إرضاء لخليلته طلب منا قتل والد، فلما أرسل في جنود لقتلها حاولت تتهرب منهم. آخر الأمر خلاص ما عادش عندها وين، فهي يعني كشفت على بطنها ورحمها وقالت لهم حطوا الحرابة بتاعكم في المكان اللي أنجب هذا الدكتاتور. وقتلت. وجاء نيرون وشاف أمة مطعونة، وكانت التعليق متاعها: لم أكن أعرف أن لي أمة بهذا الجمال. فتكلس الأحاسيس
مسألة خطيرة جدا جدا، يعني عبر التاريخ امتثال الناس المستبد يغريه بمزيد من الاستبداد. ما فيش حد مستفيد. كل تبقى في علاقة بين حاكم محكوم وأنه هو يعني يعوض عليك بصفر تماما. الهاجس هذا الآن نحن الحمد لله بفضل هذه الثورة على أبواب حرية لا يجب أن نسيء استعمالها، ننتبه كيف نتعامل معها، كيف نتخلص من عودة الاستبداد. إن فعلا يعني أي واحد تعطيه سلطة مطلقة فهي مفسدة مطلقة. فما هي الضمانات لعدم عودة الاستبداد؟ لأن مثلا من ضمن الديمقراطية قصة مراعاة المعارضة المستبد ينظر لها عدو، ما ينظر لها جزء مكمل من العمل الديمقراطي، ينظر لها عدو. يعني الخليفة الوليد بن يزيد معارض قتله، لما قالوا له المعارض تاعه قتل قال فنحن المالكون للناس قصرا. هذه رؤية للآخر المعارض، نحن المالكون للناس قصرا نسومهم مذلة والنكالة ونوردهم حياض الخسف ذلا وما نألوهم إلا خبالا. هذه رؤية المستبد للمعارضة. أعوان المستبد أيضا على شكل، لا نتوقع من أعوان المستبد أن يكونوا على غير شاكلة سيدهم، جبارين قساة لا يخشون الله. التجارب أثبتت وكل المهتمين بالشأن السياسي أنه لا سبيل للتخلص من حكم الطاغية سوى حل واحد، ألا وهو الفرار إلى الحكم الديمقراطي والتمسك به والحرص عليه. لكن هناك شروط يجب أن نضعها نصب عيوننا لما نحن بنلجأ إلى الخيار الديمقراطي. أولا أن الناس مختلفين، الناس مختلفون ولذلك خلق، فعلينا أن نقبل الناس لا على الرغم من اختلافهم بل أن نقبلهم لاختلافهم. الوصول إلى الحكم الديمقراطي قد يكون عبر وسائل التربية، القانون، أجهزة الإعلام. في كثير من الناس يقول لك والله الديمقراطية هذه نشأت في العالم الغربي والمصطلح ليس محايد، فهو نتاج لمجتمع غربي وقد لا يكون له دور عندنا في مجتمعاتنا. الحقيقة ليس بالضرورة محاكاة أي من النماذج الديمقراطية المعاصرة، كل بلد عنده تاريخها عنده ثقافته، فنحن نريد الديمقراطية التي تحقق لنا أهدافها. وفي تفصيل هذا الحقيقة نحن في موضوع التجمع. الشعب يكون مصدر للسلطات، الحرية في الفكر والقول والعمل والعقيدة وحرية التعبير لازم تكون مكفولة للجميع. تحقيق المساواة بين أفراد الشعب، احترام الإنسان وقيمته، كل هذه مهمة للوصول إلى الديمقراطية المنشودة. أحد أهم آليات تحقيق الديمقراطية هو وضع دستور يتفق عليه المجتمع، يكون هو هذا العقد اللي بين السلطة المنفذة والتنفيذية أو الحاكم والشعب. هذا الدستور يجب أن